أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا وهاب يا رزاق يا غني يا مغني يا غني يا مغني أغنني بفضلك ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب يا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم اللهم أكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم صل على محمد اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا لئن شكرتم ليزيدنكم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا هو الحليم الكريم كلوا من رزق ربكم واشكروا له لا إله إلا الله محمد رسول الله يا فتاح يا رزاق افتح لنا أبواب رزقك حسبنا الله ونعم الوكيل سلام قولا من رب رحيم اللهم اكفني فقري وارزقني غناك يا حنان يا منان يا حل المشكلات لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أجرني من النار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير لا إله إلا الله الملك الحق المبين الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اللهم اهدنا الصراط المستقيم أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا حول ولا قوة إلا بالله إنك أنت السميع العليم يا مسبب الأسباب الرحمن الرحيم سبحان الله العظيم وبحمده الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ودود يا محمود يا معبود الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا على كل شيء قدير لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم أعوذ بكلمات الله
التامات من غضبه وعقابه اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق يا وهاب يا رازق يا حفيظ يا حفيظ يا ركيب يا مجيب يا مجيب يا مغني يا الله يا الله يا رحمن يا غفار وأن الله قد أحاط بكل شيء علما يا وهاب يا رزاق يا غني يا مغني يا غني يا مغني أغنني بفضلك ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب يا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم اللهم أكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم صل على محمد اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا لئن شكرتم ليزيدنكم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا هو الحليم الكريم كلوا من رزق ربكم واشكروا له لا إله إلا الله محمد رسول الله يا فتاح يا رزاق افتح لنا أبواب رزقك حسبنا الله ونعم الوكيل سلام قولا من رب رحيم اللهم اكفني فقري وارزقني غناك يا حنان يا منان يا حل المشكلات لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أجرني من النار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير لا إله إلا الله الملك الحق المبين الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اللهم اهدنا الصراط المستقيم أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا حول ولا قوة إلا بالله إنك أنت السميع العليم يا مسبب الأسباب الرحمن الرحيم سبحان الله العظيم وبحمده
الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ودود يا محمود يا معبود الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا على كل شيء قدير لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق يا وهاب يا رازق يا حفيظ يا حفيظ يا ركيب يا مجيب يا مجيب يا مغني يا الله يا الله يا رحمن يا غفار وأن الله قد أحاط بكل شيء علما يا وهاب يا رزاق يا غني يا مغني يا غني يا مغني أغنني بفضلك ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب يا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم اللهم أكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم صل على محمد اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا لئن شكرتم ليزيدنكم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا هو الحليم الكريم كلوا من رزق ربكم واشكروا له لا إله إلا الله محمد رسول الله يا فتاح يا رزاق افتح لنا أبواب رزقك حسبنا الله ونعم الوكيل سلام قولا من رب رحيم اللهم اكفني فقري وارزقني غناك يا حنان يا منان يا حل المشكلات لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أجرني من النار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير لا إله إلا الله الملك الحق المبين الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اللهم اهدنا الصراط المستقيم أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة
أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا حول ولا قوة إلا بالله إنك أنت السميع العليم يا مسبب الأسباب الرحمن الرحيم سبحان الله العظيم وبحمده الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ودود يا محمود يا معبود الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا على كل شيء قدير لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق يا وهاب يا رازق يا حفيظ يا حفيظ يا ركيب يا مجيب يا مجيب يا مغني يا الله يا الله يا رحمن يا غفار وأن الله قد أحاط بكل شيء علما يا وهاب يا رزاق يا غني يا مغني يا غني يا مغني أغنني بفضلك ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب يا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم اللهم أكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم صل على محمد اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا لئن شكرتم ليزيدنكم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا هو الحليم الكريم كلوا من رزق ربكم واشكروا له لا إله إلا الله محمد رسول الله يا فتاح يا رزاق افتح لنا أبواب رزقك حسبنا الله ونعم الوكيل سلام قولا من رب رحيم اللهم اكفني فقري وارزقني غناك يا حنان يا منان يا حل المشكلات لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أجرني من النار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير
لا إله إلا الله الملك الحق المبين الله والله ربي لا أشرك به شيئا يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اللهم اهدنا الصراط المستقيم أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا حول ولا قوة إلا بالله إنك أنت السميع العليم يا مسبب الأسباب الرحمن الرحيم سبحان الله العظيم وبحمده الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ودود يا محمود يا معبود الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا على كل شيء قدير لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق يا وهاب يا رازق يا حفيظ يا حفيظ يا ركيب يا مجيب يا مجيب يا مغني يا الله يا الله يا رحمن يا غفار وأن الله قد أحاط بكل شيء علما